اذا عندي هون راح يكون طبعا هذا هون راح ناخذ من 1 الى 1، من 1 ل 2، 1 ل 3، 1 ل 4، 1 ل 5، 1 ل 6، 2 ل 1، 2 ل 2، 2 ل 3، 2 ل 4، 2 ل 5، 2 ل 6، 3 ل 1، 3 ل 2، 3 ل 3، 3 ل 4، 3 ل 5، و3 ل 6، 4 ل 1، 4 ل 2، 4 ل 3، 4 ل 4، 4 ل 5، و4 ل 6، 5 ل 1، 5 ل 2، 5 ل 3، 5 ل 4، 5 ل 5، 5 ل 6، 6 ل 1، 6 ل 2، 6 ل 3، 6 ل 4، 6 ل 5، و6 ل 6. هلا نبدا بالارقام. هلا عشان ما اضلش اعيد نفس الرقم نحط هون 0 وبعدين نجمع جمع، وبعدين احنا واضح بالنسبة لنا راح يكون بين الرقمين، فهذا راح يكون ال X X start للفترة، واللي تحته راح يكون X finish للفترة. طيب نجمع اذا 0 زائد 0.12 راح يكون عندي هون 0.12، و0.12 راح تكون 0.24، و0.24 و6 راح تكون 0.3، و0.3 و6 راح تكون 0.36، وبعدين هاي راح تصير 0.4. فهلا الرقم اذا كان من 0 ل 0.12 بيكون هذا اللي موجود هون، اذا كان الرقم من هون لهون بيكون الرقم اللي موجود. طيب ناخذ الثاني الان اللي بعده 0.4. هلا 2 to 1 وصلنا 0.4، 0.04 عفوا 0.4 زائد 0.12 راح تكون 0.52 مضبوط، زائد 0 راح يضل 0.52، زائد 0.5 0.52 زائد 0.024 0.544 زائد كمان 0.012. مضبوط هيك ولا لخبطنا؟ كنا هون 0.52 جمعنا هاي اعطاني 0.544 من هاي، بعدين بدنا نجمع له هلا 0.012. علي صوتك. 0.556 وبدنا نجمع كمان 0.012 مش هيك؟ 0.568 وبعدين بدنا نجمع 0.0078 5758 5758. وبعدين الآن بدنا نروح هون نجمع 0.12 0.6958 0.6 958. 958. وبعدين بدنا نجمع، وصلنا هون 0.024 7198 7198. بعدين بدنا نجمع 0، بعدين بدنا نجمع 0.012 0.7318 point 7318 318، وبعدين كمان 0.012 7438 7438، وبعدين 0.0078 0.7516. 0.7516، بعدين 0.06 0.8116 علي صوتك. 0.8116 116، بعدين 0.012 8236 8236، بعدين كمان 0.012 0.9 لا لا 0.012 0.8 356 356، وبعدين 0 0.8356، بعدين 0.0059 0.8415 0.8 415 415، واخر شيء جمعنا احنا 0 مش هيك؟ 004 004. هي ال zero هون، هي 0.059، هلا 0.004 8455 0.8455، بعدين نجمع 0.06 0.9055 0.9055، بعدين 0.012، 0.9175. 0.9175، بعدين كمان 0.012، 0.9295. 295، بعدين 0.0059، 0.9354. 35 4. 4 و 0.9354، وبعدين 0.004. 9394. بعدين 0.04، 0.9794. بعدين 0.0078، 0.9872. 0.9 872. 8 72. 2، كمان 0.0078، 995. 0.9950، بعدين 0.004، 999. 0.9990. واخر شيء في عندنا تقريب، شوي خطأ بسيط بالتقريب، مش هيك؟ يعني رح نعتبر هذه هون واحد. 1 0 0 0. طبعا بجمع اخر شيء zero، بتصير عندي هون واحد. Okay، هيك طلعنا هاي ال CDF.